الجزائر كدولة نعتبرها انا بلادي، وانتم كشعب وسط الجزائر نعتبركم خوتي. سمعتيني؟ وتنتكلم باسم، انا تنقول لك تنتحدى هذا الكلام، تنتكلم باسم المغاربة كاملين. انا نقول لكم علاش. دابا شحال من واحد يطلع يقول لي لا هضر اخويا على راسك. الشي هو براسو هذا اللي يطلع يقولها لي، الشي une fois تجي حداه نتايا هو عارف. هاد الاخوة الجزائريين حنا ما نقولوها اخوان، انا راه ما تساليش مني نسبك ولا نقول لك شي حاجة. علاش؟ لان طالعين الناس بوليداتهم، عاطيني المصداقية تبارك الله، عارفين فموت ان شاء الله تيطلعوا معايا بالالاف وبالالاف وبالالاف، تترفع لهم القبعة وجزاكم الله خير وبركة، وما عمركم ما تسمعوا شي كلام ساقط. هذا هو الفرق اللي دائما تنقولوه هنايا. خويا حبيب مرحبا بك ومرحبا بالجميع. الا تنتمناو شي شر لهذا الجزائر ولا هذا الشعب الجزائري، الله يعطيه ليا والله يعطيه لينا. ربي اسم كل مغربي، اقسم بايه الرحمن دير الشر تزعيه في المغربي، نهار تجي قدامه والله تا يعاملك معاملة ما يقدر ما يعاملكش بها تا خوك. يلا ودي هذا الكلام هذا ودونه، دون هذا الكلام.